الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم على محمد وآل محمد. الله أكبر. وابن إمائك نزلوا بك وأنت خير منزول به، اللهم إنهم محتاجون إلى رحمتك وأنت غني عن تعذيب عبادك، اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم، اللهم إنا لا نعلم منهم إلا اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا، اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا، وأنت أعلم بنا من بهم منا. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم أدخلهم برحمتك برضوانك. الحمد لله الذي رزقنا الجهاد في سبيل الإسلام. الله أكبر. اینک وداع جان سوز رهبر عزیزتر از جانمان ولی امر مسلمین جهان با مالک اشتر خیش با این شعار ابل فضل علمدار خامنه‌ای نگهدار. خانواده های سربازان آمریکایی در غرب آسیا که شاهد ذلت آمریکا در نبردهای سوریه، عراق و لبنان و افغانستان و یمن و فلسطین بودند، در انتظار مرگ فرزندانشان روزهایشان را سپری خواهند کرد. اقول بأن الشهيد القائد سليماني الذي أمضى حياته من أجل دعم المقاومة وإسنادها وهو على رأس فيلق القدس في الحرس الثوري الإيراني، أقول الذي مضى عليه إنه إذن شهيد القدس، شهيد القدس، شهيد القدس.